يعني انا بالي دارمي قسما بالله يا صلاح اذا تسمعني، هذا الدارمي صار له سنوات يعني بداخلي، هو شكوى لله. زين، فقبل سنوات انكتب. زين، انا لا اقدر اقراه قدام كاميرا اعتزازا يعني. اعتبر الكاميرا طاف. كل انسان يمر بالعوز، يوم من الايام مر بي العوز، كنت مضنوك حيل. فبالليل اجتنا رسالة من شخص عزيز انه محتاج كذا مبلغ، وبهذا الوقت انه انا محتاج اكثر منه، فقلت له تبشر. فصارت صلاة الفجر، حاجيت الله سبحانه وتعالى بدارمي، قلت له مو لي بس مضنوك شاهبني يحد. الله الله. مو لي، انا ما اريد، مو لي. بس مضنوك. مو لي بس مضنوك شاهبني احد الطين.